عسلامتكم يا جماعة، مرحبا بكم كيف العادة. أمان الناس الكل اللي تسمع الفيديو هذا بارتاجيوه. راني هكا نرعش، خسر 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 يدي، خسر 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 خسر، هكا نرعش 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 نرعش. اليوم الأستاذ قيس سعيد هرب الرئيس من الخرجة المليونية، وإحنا الشعب هربنا، احنا نشطاء في المجتمع المدني هربنا، تزعزعنا اليوم من الخارجة المليونية. اليوم بالحق ورونا انهم هما توانسة وحجر الواد. يعطيكم داي بلاش دواء، يعطيكم السحق واللاحق ورصاص المتلاحق، برا يراكم كالكرة بين الذكورة يا بديدة. بديدة مريم ايفا شومبرير، جماعة النهقة، جماعة البعار، جماعة مش ما نقولش كلمة أخرى. خرجتوا اليوم شو عملتوا؟ خرجة مليونية. وينية خرجة مليونية؟ حتى مني بيس ما عبيتوهاش. تعرفوا يا جماعة شكون اللي خرجوا اليوم في الخرجة مليونية؟ بالضحك ما عادش النجم. هاي شدوا عندكم شكون خارجة في الخرجة المليونية اليوم. خرجوا عنا جماعة القضاة المعزولين، خرجوا جماعة أصحاب الشهائد المزورة، خرجوا جماعة الجمعيات اللي مصادر أموالها غير معروفة وخايفين من محاسبة، خرجوا جماعة الزنباوي جبهة الخلاص، وخرجوا جماعة حمام تراديا، وخرجوا جماعة شكون نسيت ما قلتهم، وجماعة النكبة النهضة، وخرجوا جماعة اللي مظلومين المساجين مربوطين مساجين. خرجوا اليوم. اعطيوني واحد شريف فيكم خرج اليوم. اليوم الناس الكل تضحك عليكم، حاطينكم ضحكة ومسخرة. يا مريم يا مريم، عبالي البارح بيت تموت تدور من live ل live تلوج علينا. البارح فسحنا لكم المجال باش تعبروا رب راحتكم، باش تعملوا الخرجه المليونيه نتاعكم. تعملهم اسمع، وراني مشيت درت على ال live ويكي قال جماعة الزقافنا لقيتهم ما حلوش. هيا نقعدوا سهرين للصباح، كليت الفول كليت الحمص كليت الفول كليت الحمص، عملتوا شيء. كي نتوما كي العميل الخائن بديدة، كي ايفا شومبرير، كي محمد ساتي، كي ليلى كيلوت. يتوقع لكم حاجة، احنا حجر الواد وحابين نشوفكم في الحجم الحقيقي نتاعكم، ما كنت حطيتوا في الحجم الحقيقي نتاعكم. ونزيد نعطيكم معلومة اللي قلتوا باش تشكوا في الانتخابات وفي المصداقية نتاعها وكي ينجح، خاطر متأكدين انه الاستاذ قيس سعيد باش ينجح ومن الدور الاول زاده وباكتساح ان شاء الله le 6 اكتوبر. صدقوني كان تحاولوا تعملوه وداعين عليكم دعوة والديكم دعوة شر وتشكوا في الانتخابات وباش طيحوا زعما كل شيء في الماء. اقسم برب العزة واقسم من خلق القرآن ومحمد، خاطر انتم فيكم الناس مكثرتهم ملحدين وما يهمنيش فيهم امورهم، اما واللي خلق محمد ريتو خرجت 25 جويلية سما حد شيء. اقسم برب العزة ما نغزو الشوارع وناكلكم بلاش ملح، على خاطر تونس احنا حجر الواد واحنا ولاد تونس الحرار، واحنا اللي حاجتنا ببلادنا باش تتصلح، واحنا اللي واقفين درع لبلادنا والعالم نتاعنا والرئيس نتاعنا. ابكيوا على رواحكم عملاء وخونة في تونس وخارج تونس. دفعتوا الفليس، صارتوا عملتوا باجيت sponsorisées، دفعتوا عملتوا blanchiment d'argent، شيء من غادي شيء من هنا، شيء نلتو كان الشب. قلت لكم رانا حجر الواد، قلت لكم راكم ما تنجمونيش، خلينكم ترتعوا كما تحبوا. يا مريم يا ساتشي ويا ليلى كيلوت، عملت لكم live على صفحتي ونددت الدولة لازم تتحرك من ناحيتكم، فهمتوا ولا؟ والايام بيننا الكلكم باش تتحاسبوا. اللي برا الجردين ماكم هربتوا، اللي في تونس باش تتحاسبوا، وربي معاكم وربي يعينكم على ما بلاكم. ريتو احنا كيفاش احنا قويين وفور عليكم. انا في دارنا وجماعة الحراير في ديارهم، والرئيس في القصر ويخدم، والمسؤولين في ال poste متاعهم، والامن والجيش متاعنا يخدموا ما شاء الله عليهم. ربي يحمي امننا، و surtout البوليس بوشلطه يا مجمل اللي تعاير فيه، وربي يحمينا الجيش متاعنا، وزارة الدفاع يا مجملين. وقت الرسمي يخرجوا لكم، فهمتوا ولا؟ ما يخليوش البلاد باش تكملوا تبيعوها يا خونه يا مرتزقة، يلي ما تجيو حد شيء، يلي اجدادكم بيوعه وكملتوا انتم جيتوا بيوعه، راضيين في الحليب. الله غالب، باش تحب نقول لكم؟ خونه، عملاء، رخصوات، هما اصحاب اللي يعطيو فيكم في الفلوس، ياخذوا هما شنو؟ ياخذوا في الهبره مليارات والدنيا وعقارات وكونتات في سويسرا، يعطيو فيكم 20 و 30 دينار باش يوريكم رخصوات خنازر، يعطيكمش الهبره الكبيرة. قاعدين عاملينكم حماش بتاع حطب. الله يكون في عونكم. باهي ولا؟ ونسيت بالله حكاية. امان شكون اللي بحذا المرناقيه يمشي ياخو باربي باكو مردومه للزعيمه وراس النعجه. قالوا لك راس النعجه شعرها طويل وبيض من الصبغه يزمر تصبغو، والزعيمه كيف كيف، ما هم زعما يعملوا في المردومه، بربي طوعوا لهم باكو مردومه. اي صح وبش فيه سلامه. ريتو الزقافنا قويين عليكم احنا تو. I love you. Bye.